هاجي أعمل إيه بقى دلوقتي، هاجي المفروض في الخطوة دي إن إحنا هنعمل إزاي الصورة، تمام؟ باجي هنا باعمل بافتح PowerPoint new slide، بعد كده باعمل الlayout بتاعي بيكون إيه blank. هنا هاعمل دلوقتي هاكوّن صورة، إزاي هاعملها وأجهّزها في high resolution للمجلة للبحث. باجي هنا عند الصورة اللي أنا بتاعة الtarget بتاعي خلاص، والimage J. هاعمل بس من analyze دهيًا، هاقول للGel اعمل reset بحيث إن يشيل مين يشيل كل الإيه الrectangles اللي موجودة. هاعمل إيه، هاجي أعمل على الloading control، هاقوم بس مختارة بقى الarea بتاعتي كلها من هنا من الrectangle، هاخدهم كلهم، هم دول كلهم البندات بتاعتي، وأعمل duplicate ماشي، منها هيقوم عاطيني small image صغيرة كده فيها مين، فيها الloading control بتاعي لوحده، وأقوم عاملة save as للفايل ده TIFF ماشي، في صورة الTIFF الامتداد الTIFF، وده الloading control بتاعي. هنروح نفتح الرو 1 الرو داتا ماشي، هفتحها، هروح أعمل بس تاني اللي هو البرايتنس والكونتراست. احنا ما شاء الله بيقابلنا التريكات والمشاكل اللي قدامنا عشان تشوفوها، تمام؟ فهاجي هنا مثلا ازود بس شوية كده ماشي، اللي هي الباند انتنستي، تمام؟ واروح اعمل ايه، اعمل سيلكت المين بحاول ان انا ايه قريب لمين لاول باند، تمام؟ واعمل له برضك دوبليكيت، من دوبليكيت ماشي. هروح بس قبل ما نحفظ اعمل له تشينج طيب من، هعمل له تشينج للايه للطيب من 16 بت لمين الار جي بي قبل ما اروح احفظها، لان لو حفظتها هتختفي لمين هترجع تاني كأنك ما عملتش اي حاجة، تمام؟ ده التارجت. هاجي بقى على الباوربوينت ماشي، هروح اعمل من insert، هروح للايمج بيكتشر او دايركت على طول، اروح اخد الايه الاتنين ايمج دول اللي هم اللي انا ظبطتهم ماشي، واروح على الباوربوينت ماشي، يبقى انا كده معايا الايه الصورتين. هنا المفروض ان انا بعمل ايه، ممكن اخلي مثلا العرض بتاعها مثلا كلها 4 ماشي، واكبر دي واخليها برضو 4 بحيث ان هما كلهم يبقوا زي بعض، ده واعمل لها حدود البوردرز بتاعتها، اعمل لها بلاك، البوردرز لازم تكون لو هي بلاك، واعمل الويت بتاعها بيكون 2.25، ده من شروط المجلات. خلاص، ده نفس الحكاية هيكون فين في الصورة التانية اللي هي اللودينج كنترول بوردرز، واتأكد برضو ان البوردرز الويت بتاعها عبارة عن 2.25 بت بي تي. خلاص، باجي هنا أبدأ بقى ايه اوضح اللي هو مثلا المحكم او للقارئ انت حاطط هنا ايه، يعني مثلا دي ايه عينات ايه وهكذا. فببدأ هنا اعمل تكست بوكس، واعمل هنا رقم 1 ماشي، رقم 1 ده معناها ان هي الجروب، او اكتب اسامي الجروبز بتاعتي يعني على حسب انت بقى إيه الجروبز بتاعتك ايه. هنا رقم 2 وسطنها كده ما عند اللان ادي 3 ماشي، نفس الحكاية 4، هنا هيكون رقم 5، هنا هيكون ايه رقم 6. طيب أنا دلوقتي زي ما قلنا من شروط المجلات إن أي فونت في الفيجر بيكون أريال، لازم أغير الفونت يكون أريال من فوق من هنا، يكون 18، يكون عندي هنا بولد، تمام؟ هتيجي تبص هتلاقي في حصل شيفت وسطن الإيه، وسطن الأرقام ماشي. هتيجي هنا مين اللي مثلا بعيدة شوية عن الويل وتبقى في النص كده، رقم 6 هندخلها جوه شوية، تمام؟ نفس الحكاية هتروح تعملها مع مين، مع طب مين مين البندات دي، يعني مين التارجت بتاعك. هتيجي هنا هتاخد برضو تكست بوكس وتكتب مثلا التارجت، اسم البروتين بتاعك اذا كان وات التارجت اللي انت عايزه ايه، تمام؟ طب التارجت ده نفس الحكاية، لازم الفونت بتاعه يكون اريال، لازم يكون 18، لازم يكون بولد، تمام؟ ويكون اكزاكتلي عند الباند، ما يبقاش مثلا ايه انا حاطاه فوق هنا مثلا،
تمام، أو حاطاه بعيد كده، لأ، يكون عندي فين، قصاد اللان قصاد البند اللي أنت مطلّعها بالضبط. هاعمل مثلًا عشان ما اقعدش أعمل الformatting تاني control V خلاص، وانزل تحت قصاد البند هنا واكتب مين، control إيه، اللي هو الloading. تمام. ماشي يا شباب، يُفضّل طبعًا إن هُم يبقوا aligned تحت بعض، يكونوا جنب البندات وهكذا، تمام، دي بالنسبة للبندات. طيب لو أنا بقى مثلًا الإحصا عايزة أوضّح له بقى إيه، إن أنا عامل إحصا وفي significance وكده، هاجي بقى على الprism اللي أنا كنت محضّره، هاخد منه copy الgraph وأقوم رايحة أحطّه فين، في الPowerPoint control V. ماشي، هاخده هنا يبقى aligned معايا في الfigure، هاحاول أقرّبهم لبعض، تمام. بعد كده المفروض إن أنا هاحفظ الPowerPoint ده في صورة طبعًا هتحفظه كPowerPoint وتحفظه كمان نقول مثلًا على الديسكتوب كPDF خلاص، هاروح هنا على الPDF ماشي، هنقول مثلًا هنا إيه recording مثلًا أو بالtarget بتاعك مثلًا أو هتسميه بأي اسم ماشي، هاعمل له save كPDF. بعد ما أحفظه كPDF المفروض إن أنا دلوقتي هاروح أحضّره بقى في resolution عالي. طيب أنا ممكن أعمل إيه كمان، ممكن أضيف بدل ما يبقى عندي هنا كده غير معلوم هنا، لأ أعمل مثلًا هنا A وأعمل هنا B، أعمل مثلًا لو أنا معايا أكتر من حاجة في الfigure يبقى A، B، C، D، E، F اللي أنت عايزه، تمام؟ طيب معناه إن أنا نسيت، يبقى أنا أقفل ده عادي خالص وأروح أعمل هنا في الPowerPoint تاني، أقوم عامل هنا إيه text وأقوم عاملة هنا إيه الرمز اللي أنا عايزة أكتبه إذا كان إيه أو هاحط مثلًا واحد italic اللي هو الGreek numbers اللي أنت عايزه، بس أهم حاجة برضك إن لازم تكون Arial تمام، لازم تكون 18 لازم تكون bold. وأعمل إيه بقى، ما أروحش أعمل في مسافة تانية هنا كده new text لأ، ما دام هُم ترقيم يبقى نفس الline أعمل بالتاب كده أهوًا يمشي، يمشي، يمشي كده لحد ما يوصّلك للي أنت عايزه ماشي، هاعمل control B اللي هُم مين؟ أنا عايز الB تمام، بس تكون إيه، آآ تكون bold هتكون نفس الfont بالضبط ونفس الformatting بتاع الشكل، ممكن ترفعها مثلًا لفوق شوية، لو أنا مثلًا عندي الC والD أقوم رايحة واخدة control C لكل دهوًا وأعمل control V وأنزل لتحت، وأنا باحاول أعمل لهم alignment كلّهم تحت بعض كده، شايف الخط الأحمر اللي ظهر تمام، ده هنا بقى ظاهر على اليمين وظاهر على الشمال، ده معناه إن هم aligned وتحت بعض بالضبط، وأقوم مغيّرة هنا مثلًا وأقوم كاتبة هنا الC وأقوم كاتبة مثلًا هنا الD تمام، ده لو في حالة إن أنا عندي أجزاء تانية هنا تحت. تمام، طب لو أنا بقى مش محتاجة الكلام ده أنا هامسحه خلاص، وأروح أحفظه كإيه تاني كمين as PDF تمام، as PDF بالإيه، بالكلمة اللي إحنا كنا حافظينها قبل كده recording تمام، هيقول لي طب أنت عايز تبدلها؟ هاقول له طبعًا إيه، أنا عايزة أبدلها خلاص. آجي بقى بعد الخطوة اللي بعد كده بقى إزاي باحضّره في high resolution بافتح software جديد عشان أضبّط الresolution بقى اسمه GIMP الsoftware اسمه إيه، اسمه GIMP بتنزّله free خالص من الweb site تمام، وfor free ماشي، اسمه GIMP online اسمه GIMP software GIMP. تعمل search على جوجل وبتنزّله for free تمام، وتسطّبه. باجي بعد كده باعمل فايل، من فايل باعمل open ماشي، أو باروح أنا أسحب كده أهوًا الفايل الPDF وافتحه هنا. طيب أنا عندي هنا على ال ال أروح أدوّر بقى مثلًا على الديسكتوب، أنا كنت حافظة الفايل فين ماشي، اللي هو بالاسم اللي هو مين recording تمام، هتلاقيه الامتداد بتاعه PDF ما ينفعش إن أنا أفتح PowerPoint هنا، بافتح مين PDF. لمّا بييجي يفتح بيقول لك لو أنت عندك في الPDF أو الPowerPoint اللي أنت كنت محضّره أكتر من شريحة، فالPDF بيحتوي على كل الشرايح، فيقول لك مثلًا أنت عايز الشريحة رقم 2 عايز رقم 3 فبتختار منين، من هنا، هل أنت select all والّا select range واحدة بس بتقول له رقمها تمام، بتكتب له مثلًا 2 أو 3 هنا.
ماشي. واجي هنا اهو تحت بقى، مين اللي يهمني هنا دلوقتي؟ الريزوليوشن اكتب هنا هو 300. تمام. 300. بعد كده اعمل امبورت. ماشي. بعد ما فتحها هتلاقي هنا عندك مساحه بيضه خالص، هو ايه الابيض ده؟ انا مش محتاج ده كله خالص. تمام. باجي بقوم قايل له ايه؟ بعمل لاير، ومن لاير بقول له كروب تو كونتنت. ماشي. بعد كده بقول بضغط على الايمج، التاب بتاعت الايمج، واضغط واقوم قايل له ايه؟ كروب تو كونتنت. طيب انا كل واحد من دول، كل جزء في الصورة يعتبر لاير منفصلة، فانا باجي هنا هو بقوم قايل تاني على الايمج واقول له فلاتن ايمج. فلاتن ايمج بعد كده بقوم عاملة على طول خلاص كده اكسبورت از. ماشي. واجي هنا الاختيار سيلكت فايل تايب، دول مختلفة معايا هنا، يعني مثلا انت ممكن تختارها انت لو انت عايز مثلا من تحت من هنا عايز اي امتداد. ماشي. لكن عامة الابحاث والمجلات بتحتاج اللي هو الامتداد اللي هو مين؟ اللي هو التف. تمام. فانا هاجي هنا هختار مين؟ التف. ماشي. واقوم عامله له ايه؟ اكسبورت. ماشي. هيقول لي الداتا دي كلها كومبريشن اند سو اون، كل ده انا ما بعدلش فيها اي حاجه، بعمل ايه؟ اكسبورت. تمام. اجي بقى بعد ما انا حفظت الصوره اروح اتاكد من الكواليتي بتاعت الصوره. هاجي هنا اروح عند مين؟ هروح عند الديسكتوب واشوف الصوره اللي انا فعلا عملتها. ماشي. اللي هي خاصه بمين؟ بالريكوردينج. راحت فين الصورة الخاصة بالريكوردينج؟ اهي. تمام. بالامتداد تف، بضغط عليها. ماشي. وافتح الصورة معايا. خلاص. مهما كبرت في الصورة، ماشي، الريزوليوشن بتاعتها مش هتتغير، مش هتلاقيها بلوري معاك مهما نغير مهما. شوف، الرقم مش هيبقى بلوري، البندات مش هتبقى بلوري، هيبقى معاك كل حاجة ايه؟ مظبوطة. تمام. وده اللي عايزاه المجلات، ان كل الصور ماشي في هاي ريزوليوشن. تمام. بحيث ان هو لو تبقى واضحة جدا لمين؟ للقارئ وللمحكم. تمام. بعد كده بقى بعمل اللي انا عندي معايا مثلا الفايل بقى الباور الوورد، وانت بتكتب بقى الديسكريبشن بتاعك، فبتاخدها وتحطها في الوورد فايل. وبعد الوورد فايل بتدخل الصورة من insert الايمج، والايمج دي اللي انت اوريدي حضرتها بالتف، وتقوم حاطط تحتها ايه؟ الكابشن بتاعها او الوصف بتاعها. تمام. اتمنى الاستفادة، ولو محتاجين حاجة بأي كومنت او اي استفسار. سلام عليكم.